السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم اللي غنتفكروا فيه الربيع اللي داز من غير داك العام اللي كانت فيه اجواء غزاله، وغنحضروا فيه واحد الطويجين في العروبية، في اجواء ديال البادية الغزالة. كنتمنى تبقاو معايا حتى لاخر الفيديو. من بعد ما وصلنا الحمد لله بخير وعلى خير، لقينا الفطور موجود، فطرنا معاهم. نتوما كتشوفوا صراحة البساطة غزاله، العروبية زوينة زوينة بزاف واجواءها غزاله. فطرنا وارتاحينا، ضربنا دويره، شفنا. نتوما كتشوفوا ما لقيت ما نقول صراحة. كان احسن عام، كان داز عام زوين بزاف، الربيع ديالو داز غزال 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 بزاف. كنتمنى ربي سبحانه وتعالى ينعم علينا بالشتاء عاود هذا العام ويكون نفس الربيع اللي كان قبل عامين. المهم كيف ما قلت لكم ارتاحينا ونط نوجد الطويجين ديالي. تشهيت طويجين بالبصله والزبيب. لصقت خويا قلت ليه والو غتاخذ لي البصله باقا طرية، هو مشى خدا البصله وانا مشيت خديت القزبر والمعدنوس، بقيت كناخذهم هكا طريين. كانوا déjà راكم عارفين كان الربيع والشتا والعام زوين كان داكشي غزال ونض داكشي في الطبيعة. المهم هنايا خديت تقريبا على نص كيلو ديال اللحم، 3 ديال البصيلات من اللي خديت من الارض، وشي 5 ديال البصلات العادية اللي كنشريوهم. عندي الفاخر اللي غنطيب عليه، خديت واحد الطويجين، عندي 3 المعالق ديال الربيع ومعلقة صغيرة ديال الثومه. قطعت البصيله ديالي اللي خديت من تماك هكا في الطويجين، وخديت الحيمات ديالي درتهم في واحد الاناء، وغندير عليهم شوية ديال العطريه. انا كنفضل انني ندير العطريه في واحد الاناء مع اللحم ونخلطهم مزيان، عاد نحطوه في الطاجين. ما كيعجبنيش نحط اللحم هكاك في الطاجين، نبدا ندير عليه العطريه صراحة باش ملي تشحر كيجي كلشي مشحر وكلشي بنين. درت هنايا شوية د الملحة، شوية د البزار، نص معلقه ديال السكينجبير، نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال التحميره، ونص معلقه ديال القزبر يابس كيعجبني نطيب به كيجي غزال. غنزيد عليهم نص كاس ديال الزيت، غندير منه شوية في اللحم وشوية في الطاجين، تقريبا كاس لاروب ماشي نص كاس، قصدت كاس لاروب ديال زيت العود. المهم انايا كندير عيني ميزاني صراحة، ما كنديرش العبار بالضبط، ولكن شافه ديال انكم تزيدوا شي حد مبتدئ وهذا يدير كاس لاروب. درت هنا الثومه والربيع وخلطت كلشي، كنخلط كلشي مزيان مزيان حتى كتدخل داك العطريه في اللحم. صراحة الطياب في الطبيعة شي حاجة واو، شي حاجة واعرة الصراحة كنفتقدوها. المهم كنبقى ندخل العطريه في اللحم مزيان، وكنبدا ناخذ اللحم كنحطو في الطويجين على ديك البصله اللي قطعت لتحت. البصله اللي ما بغاش يشلضها بحال هكاك ممكن يديرها غير دوائر عادي. ايوا يا لاله وصافي. وحطيت الطويجين ديالي فوق الفاخر باش يتشحر، سديت عليه ومشيت نوجد البصيله ديالي. ديت البصله اللي بقات عندي وقطعتها طويلة، عاود اللي بغى يقطعها دوائر ماشي مشكل، ولا بغى يشلضها قطع كبيرة، كل واحدة تقطعت البصله كيف ما بغات، ماشي شرط شي شكل من الاشكال. المهم قطعت البصيله ديالي حتى كملتها كاملة. من بعد ما تشحر الطويجين ديالي زدت واحد الربع كاس ديال الزيت البلدية، زيت الزيتون، خليته شوية عاود بلا ما نسد عليه. ها هو مشيت مقابل سوا الطويجين باغي ياكل كيتسنى. داك العطريه اللي كانت بقات ليا في هذاك الاناء ديال اللحم هي اللي قلبت، بقيت كنقلب فيها البصله حتى كما كتشوفوا حتى هي ولات فيها العطريه. خديت البصله درتها في الطويجين ديالي. هنايا عندي تقريبا 5 دراهم ديال الزبيب اللي كنت رطبته في الماء قبل وصفيته وزدته فوق البصيله عندي. والبصله واخا تبان لكم راه الطاجين عمر بزاف، غير كطيب كطيح. خديت هنايا تقريبا قياس 2 معالق ديال السنيده، درتهم من الفوق. ومعلقة ونص ديال القرفه، قرفه مدقوقه، اللي عنده القرفه عواد يديرها من الاول. غنسد على الطويجين ديالي، نخليه يطيب على راحته، ونمشيو نضربوا دويره، نشوفوا الخضوريه ونشوفوا الصفوريه ونشوفوا الاجواء ديال العروبية. داكشي على وزنيه. المهم نتوما كتشوفوا كيف ما قلت لكم قبل، الاجواء كانت غزاله بزاف، كان ربيع شي حاجة واو، كانت الدنيا كاملة خضراء. صراحة كترتاح، كتحس براسك نفسيا ارتاحيتي. une fois كتوصل صافي داك الهدوء وداك الخضوريه وهذا كترتاح. صراحة كان عام واعر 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 بزاف اللي عمرو غيتنسى. وكنتمنى من ربي سبحانه وتعالى يجود علينا في هذا العام ويكون فحال داك العام يا ربي. هنايا كنوريكم كيف ما قلت لكم شوية الخضوريه. هنايا عندنا القنينات. شي حاجة cute، شي حاجة واعرة صراحة. وهذه اولغا المشاكسه اللي مسكينه كان اخر عام عندها معانا هو هذاك. كانت هي اصلا باقا صغيرة، بحق كانت اخر مده دوزات معانا هي هذيك. صراحة كانت زوينة بزاف، ومن بعد مسكينه ماتت، ما عرفناش مالها، كانت مرضات وماتت. كانت غزاله غزاله صراحة، اولغا عمرها تنسى. كانت محيحه كتلعب كتجري، ما كتسوقش، باغا تلعب. ايوا لالا نمشيو نشوفو الطويجين ديالنا كيف ولا. ها هي البصيله طابت، الطويجين طاب. خديت واحد 4 ديال البيضات سلقتهم، هما اللي غنديكوري بيهم صافي. وهاد الطويجين ديالي وجد بالصحة والراحة. كنتمنى هاد العام عاود نطيب عاود طويجين اخر تماك، وتكون القضية خضراء كيف ما كانت، يكون العام زوين. وهكا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى الفيديو يعجبكم، وما تبخلوش عليا ب like و subscribe. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.